شباب جود والرد. مانجا ولا ترمس؟ مانجا. المانجا كبيرة، الترمس صغير. تتسلى ولا تشغم؟ تتسلى ولا تشغم؟ تتسلى؟ لا تشغم. هاي تشغم ولا تتسلى؟ ترمس ولا مانجا؟ مانجا. مانجا. شو بدك؟ مانجا. مانجا. مانجا؟ مانجا. مانجا. خلنا نتسلى أنا شوي بس. يعني على الترمسات يا عيني. قعدي هناك، غطي غطي يا معلم، خلاص طب اخرى السنة الجاي. بدك؟ لا. تسطيح ولا تشقيح؟ كيف؟ وزنها 2 كيلو وشوي. شوي. بتحب الشوي؟ وشلون اسطحها؟ مو في الطبع. مو في الطبع. صفرة ولا بيضة؟ صفرة ولا بيضة؟ بيضة. صفرة ولا بيضة؟ بيضة. صفرة ولا بيضة؟ بيضة. زاكية ولا مش زاكية؟ زاكية. زاكية ولا مش زاكية؟ زاكية. صفرة ولا بيضة؟ بيضة. بيضة ولا صفرة؟ بيضة. صفرة ولا بيضة؟ بيضة. بيضة ولا صفرة؟ بيضة. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. يا الله. يا الله. يا الله. الله. يا الله. الله. يا الله. الله. يا الله. يا الله. يا الله. الله. ذوق. مين ذوق؟ افتح، خذها وقعت. قول بسم الله، قول بسم الله. مين يذوق؟ أنا. افتح فمك. اجغم افغم. وانا اذوق كمان. زاكي؟ ولا بتكاكي؟ زاكي. زاكي كثير ولا شوي؟ كثير. كثير كثير؟ كثير. انها زبدة. طفي.